مساقوال مسج صحفت لا كابدا كير حق لبلتا مسويني ترخيبن مالتيو كل تحقد ما وصي له مالتيو سلام سلام نيجد هي تبتقطاتل تزخونكم كميل لكم سلام لكم أنا سلامي إكزابير مسكن نسخاتكم لا أبزل لكم وسلامكم بزح ترفي ولا اللي نداولكم لما عندد ما بحدش فيديو متأكم عليه نزا فيديو كتمر خلكم لايك ونقار جمريكم مالتيو حدش تنهونكم دما سبسكرايب نداكوركم بيتساب كنو كلكم يدلي مالتي بيتساب زهونكم دما لايك شير ناكوركم أباراتاتن عني سلا تباراتات عني بتحمية تمسكن إكزابير أملاق يكبر اللي مالتيو لما حتى دما بزعوا داقنا هي بيمزز لهم مالتيو تمالي كنت تر ومزنوركم نشتي صبق عينورن مالتيو ملوق أنا كم عينت فيديوكم صرح نورو كم عينت جيزيكم زحلف فنورو رئينا أنا بركز مالتيو داقي بقدم أيك أرتايلو سوطأتايو ونديام تسوطأتا أيرانايو بتعمي كبار ناي كبار سوطأتايو فولي بوتا اللوان ومنامنيلو اندهتنا قرر نيرو داقي مالتيو كاولا ويني معني داس لي رايا كداني واتنيرا مالتيو داس لبل لاي تنقت محل نيرو بتحمي داس لبل مالتيو سيدستازي كي تودأكين مالتي بيستو زخوانا حاوي نكر جقر تفتيرو أنا جن بحق أخلقكم بيسا مالتيو ويني بتحمي أكرمات لي أنا كمزي أيز بعينيرا مالتيو مالت هرزح الساعة نيسا سميع خاص مساو كتب أسويك أخت قرسي كبيدي بيسا كما تيلكم هرزح الساعة ساب سؤيلو نشتي جاف سميع ويكعا ولا خي سمع بقبلو للزارة وسوسي بزح يزلو حالة عني أو كن حالة للسوديو كتأمن زلكاسي كبدك ما نملي تفلت أصل كتلوي للكاس كم نعخسي خمسي لك ناجقجقات النية يلك الناس لمنتاي يلو خلنا نقرأ خلصي نقول ياخد أمن زلاس وين داقي كوزي حجي كاو قريات ناقرأكو داقي زخانة سلك تلوي نسي كم زخانزي لحني مالتها يتردني الكاب جلسي بتحتنا كيك ورخاون كوخت ناقرت خليها وين كنريهم ويهم كميلة إيجان راح زيحتني رامالتي بيسا أرويني شمنا اللي داقي خم عين السوايك وانا نسي الجمر مالتي وانا حنا كون فلت داقي بتعميم استوعالي زي تواس زعرق أو قلنا كينو أجهم ناولة تسفى كيك أرسل البراتات جيقنا سابعينيا تهمن مخانو كلنا نفلتنا بيسا مالتي حجي وين خاني معارة تفتوي نماركي كي تصلي مالتيو مالسي كمزيسي بلك لخاكا منا منسي كواني ولي كمي ديالكي نداقد اخذ امزلك مبار ما نملي تفلت اسلك تدويلكي كوميلك تناقر بونت اقباو يخواني بتعمل يعني نوع على سيد تمالي مرة إدنجيزة مرة إثناديدة دي داقي معرخ دينا يلبو الصور اللي رأيهم بيسف هاد زمانا برانك دي خد كيورن لقي برانك تخوينو زعنت برانكي كده في مالت نقرفو مش تاهلنا برانكي ينقبري برانكي نسرحي تاهلنا مش برانكي ايتكرني نانا قدف مشيلي نانا برانكي خوني برقص زي ريلي الخوانا نقاريو منامينها مالتو جراش قد فاتي أخيرا ويني جراش أحيوتك سليل خورقا ويكا عقدي فكاية سليل خرقا من زمز مفتح سيلن بيشتا تايدا يتو مفتحي
ተቀራሪብካ ተተራዳዲእካ ይሄን ተታይልካ ምስጢር ከይተሓባእካ ተተናጋጊርካ ምስኡ ቤተሰብ ማለት እዩ እና ከምቲ ትሪእዎ ነበርኩም ዳጊ በፍፅም ድዩ በይዘወይ ቤተሰብ ማለት እዩ ኣነ ካብ ወይኒ ከምዚ ዓይነት ፅባይ መጀመርያ እናለውን ፕራንክ ትሰርሕ ዘላ ኢለ ሓሲበ ነይረ ማለት እዩ እንዳቀፀለ ገፃ እውን እስር ኢላ ምናምን ብጣዕሚ በቃ ንባዕለይ ዝተገሪመ ኣያመንኩኝ ነይረ ማለት እዩ ግን ፕራንክ ዘይኮነስ ብርግፅ ከምዚ ደወለትላ ካብ ዳግር ሓቂ ከም ዝበለት ተናጊራና ከቢድ ቤተሰብ ኣብዚ ሰዓት ከቢድ እዩ من يدول بخمي مسد سلك قاسي لي نفلت بصحة لنا مال الساكت سلكي كايكم توصلوا يفلتان كي سدور سلك تاتسيال حجس من مخاني فلتت تفلتت تغنيرا وركع محازات تغنيرا قاس هو ليه تفلت أقوال دويلات لي كأورحقي كأورحقي لاتني لاسي كمزي لختنا قرينا مرتين مالتي داكي برقص ويني داكي تخسر كيلي يخسر سب لبام مستعالي أو كان نسيت زلو نقرأكم أي خلي بليل ولا كوري زلو أو كان نسيتنا أنا بتعمي إذن أبونا داكي مالتي أوزي حسات كم عينت تحتيني ودمر كمان تعمي تعدلتي بيت تعدلتي تفلت دا نا وينشا تركك يا حاسبكي لو لبقت ماليسكي بقنجنا بعرف فيديو كنت بزنها مالتي أركز أني ንምንታይ እዚ ያው ቀሊል እዩ ምንም ማለት አይኮነ ማለት ቤተሰብ ዝፍታሕ ነገር እዩ እዚ ከቢድ ፀብ ምናምን አይኮነን ቀሊል ግን ስለምንታይ እስከም ሓሲባ ስለምንታይ እንዳገይታ አሁን ለስራሕና ለምበር በርግጥ ፀሊኣቶ ምናምን ወይ ከዓ አይሆነትይ يتمها كم تنهر أصلاً إن بيتسا مالتيو وينيه كم تستقاقلي زخرازيا كم تكتبيه تسفاي كبر كندي بعلتي بقى سخلا نتاك تسرح كسي كوري وعد سيولي دي مالت حد قسي تم قرأي كديفكا بوم نقرأ تقواس كلها عنسي تعمي أوي تسلو لكنا ቤተሰብ ተራዳዲአን ድማ በሐሳብ ከመጻናት ተስፋ ይገብር ማለት ቤተሰብ ሰው ድማ ተሰነይና ባይ ባይ